اليوم حبيت اكمل لكم سلسلة الجزء الثاني من تليفونات لقيتها هناك بسوق مريدي عند حسين. حصلت عنده هواوي Y9 سعره بس ب 5000 دينار. تدرون هنا بالمدينة سوق مريدي تحديدا اكو كل يوم جمعه وقفه مال تليفونات، والتليفونات مالتهم كلش قوية والاسعار مالتهم هم تنافسية. فتعال اشوف هناك تليفون باسعار رخيص وراح اصرحه بشارع ربعي او اصرحه بالمدينة نفسها. كم يا جولة الاخيرة اكيد راح تعجبك. حبيب قلبي، وين الجهاز؟ شنو هذا نوعيته؟ هواوي مو؟ هو سعره 5000 دينار، صراحة انا اسوي. 5000 دينار سعره، ايش بيه هذا عطل؟ كل شيء ما في جهاز. بس الشاشة غير مضروبة. 5000 دينار، هذا الخمسة. عمر انت فدوى قلبك. وبدا هنا عقيل يشد الشاشة والتليفون هم قام يشحن وكل شيء ما بي، طلعت بس الشاشة مالته عطلانه وانا عبالي هواي يحتاج تصليح وعاشت ايده. وهسه حبيت اجرب قدامكم التليفون بعد ما صلحته وجربته هنا بالبيت. التليفون انفتح واسمه هواوي Y9، مثل ما تشوفون قدامكم تليفون شغال، وعرضه لكم ب 100000. من يحب يشتريه ب 100000 دينار بس.